مرحبا بمتابعيني الحلوين. صار لي منقطع عنكم هواية، طبعا بسبب ان صارت لي كوارث هواية. الكوارث اللي هي طبعا تعورت بأصبعي ايدي وبرجلي همينة، كلها من ورا هاي السكاكين. دمرتني هاي السكاكين، اشتريتها لو اظل على المكسورة احسن لي. الحاصل كمل وياكم متابعيني. هنا عندنا شنو؟ اللحم. طبعا اني قررت انه اسوي اليوم قلية، القلية الموصلية. زين، شنو عندنا هنا؟ عندنا راسين بصل، انا ما كثر البصل لان ما يحبونه. وهسه راح نبلش نثرم اللحم. طبعا القلية انا سويتها قبل كم يوم لكن ما صورت لكم اياها، وهسه حبيت انه اسويها من جديد واشوف لكم الطريقة مالتي. شوية طريقتي تختلف اني عن القلية الموصلية، كل من طريقته عاد ما اعرف. يا ريت تعجبكم ان شاء الله، ولا تنسون عودين اللايك والاشتراك حبايبي والشير، وشيروا عندكم عند اصدقائكم عمود الفيديو يصعد ويشوف الناس. طبعا وهذا الكتكوت طاب على مود ياكل، يريد شنو؟ يريد اكل، هذا متعود عليه، اذا ما انطيهم اكل يتخبر، يظل يمي الا انطيه تمن، انطيه خضروات. شوف هنا شلون اكل المجمدة هاي، اكلنها شوف شلون هاي الفلينة اللي مخليتها محافظة على المجمدة، وهذني ما خلن عندي شي، بس ياكلن، بس ياكلن، اكلن حتى راسي. وما اطول عليكم، يلا نبلش نثرم القلية المصلاوية. تعالوا وياي. عندنا هذا الشحم راح نثرمه ان شاء الله ويا هذا اللحم همينه. هاي اصبعي، شوفوا اصبعي شلون انطبقت عليه السيارة، واصابعي اثنين انضربتهن سكينة، الاصبع برجلي واصبع بايدي ضربتها سكينة. شوفوا هذا شلون قصته. طبعا هاي ورا ما كملت، خلصت خبز، سويت خبز العباس طبعا، وبعد ما اسوي فتنة دمرت انا مرتين اسوي، ولو تنقسم من رجلي لو ايدي، وحتى دخيت ورحت بيها الحاصل. فالحمد لله عد السلامات. هواية كوارث صارت عندنا، ما اريد اطول عليكم، بس ما لكم صار عندنا. الواتر بام مال المبردة وقف سبحان الله بهاي الاسبوعين. البنكة وقفت، الثلاجة وقفت عطلت، عطلات، القلوبات عطلن، ما اعرف شنو السبب، شنو عيون، انا حتى مو ذاك تا تقولون حالتي على قدي. ها يا دوبك اصور لكم الاكل والمشرب، ها هي، حتى ما عندي لا تقولون ذاك الاثاث وذاك البيت، وانا حتى البيت هذا اللي قاعده بيه مو الي، الله شاهد، البيت اللي قاعده مو الي، ناس اعطانا اياه وقعدنا بيه. وانا فتحت هاي القناه هم اشوف لكم يومياتي. ها وعطلت عندي القلايه مال مي، عطلات سبحان الله، لو تتكوم فدنا تتكوم علينا العطلات لو ماكو كل شيء. انتم هم هيك تصير عندكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات. ماشي حبايبي، وانا اعتذر من عندكم على طالة، ويلا نبلش. شوفوا هاي المشاغبات، هاي كل شيء يدخلين للمطبخ ويسرقن الاكل، ما يخلن شيء، واطردهن ويريد يرجع لنا بنفس الشيء. شوف صعدت النار. هسه حطينا الشحم، ويلا نثرم. هسه كملنا ثرم، شوف شلون سويته، هاي ثرمته وكملته. هسه نغسل اللحم. عندنا هاي البصل قطعته، طبعا ما خليته كامل لان عندي كبار، انا ما عندي صغار، تعالوا ما احطه هو كامل واسويها نفسها. طبعا هذا اللحم هسه راح نغسله. طبعا انا شفت بالبداية يحطون شنو، يحطون الشحم، راح هسه احط الشحم نفس ما هم مسوين، مو شحم خالص، هذا شوية بيه لحم بس، شنو اكثر شي شحم هذا. شوفونا شلونه هالشكل. طبعا هذا اللحم هذا مسحب، ما بيه عظام، مجرد لحم وشحم. هاي جدرية شوفوا ما بيها دهن، راح احط ذني الشحمات هيك. خليها شوية يذبن الدهن. هنا عندنا الهيل والنوم بصرة، ما عندي مطحون، عندي هذا كامل، راح شوية اطحن من عنده واخلي وياه. هاي بلشن قام يذبن الدهن مالهن، شوف شلون شوية نقلبه هيجي على ما تطلع دهن هواية. نغطيه شوية. هسه نبلش نحط اللحم كده. هسه نشوف الأكل، شوف شلونه. بس راح نحط المي بس شوية نقلب، شوف شلون صارت، شكلها يجنن والريحة ولا أروع. هسه نحط المي تدريجيا. هسه حطينا المي، خليها تفور على كيف تستوي فد ساعتين هيك. تعالوا اشوفكم وش عندنا هنا. عندنا 3 طماطات، عندي راس ثوم كامل، فلفل 2. راح اسوي لكم تمن احمر، والله حتى نسيت حتى الاسم، تمن احمر على طريقتي. هذا تمن مال وجبة، طبعا احنا ما ناكل بسمتي، تمن مال وجبة عادي، واذا خلص هم نشتري مال وجبة، ما نشتري بسمتي، بس يجنن بالاكل، وانا من اسويه ابد ما يخرب ولا يعجن ولا شيء. ونسينا نقطع جدرية، وهاي قطعنا جدرية، خليها على نار هادية. ها كملنا الثوم والطماطة والفلفل. هسه حضرنا الجدرية، راح نحط الزيت على مود نسوي تمن احمر. هسه نحط بالبداية الشعرية، نقلبها لحد ما يصير لونها ذهبي. استوت عندنا، نحط الطماطم. ها شوف شلون قام يحمس، خليه يحمس، نغطيه شوية، اذب عليه ملح ومرقة ماجي، وأنص عليه الطباخ الماي يستوي. بنات هاي 4 خواشيق معجون راح ناخذها ونحطها فوق الحشوة مالت التمن الأحمر. بنات شوفوا يا بنات استوت الطماطة والفلفل والثوم. هسه راح نحط المعجون على مود يحمس، يعطي لون أحمر، لون مو غامق، لا يعطي لون فاتح. نعلي الطباخ على مود يستوي بسرعة. نحط التمن وشوي راح نبوق مرقة مال لحم نحط عليها مود يصير مطعم باللحم. وهاي المرقة قام تستوي عندنا، خلي شوية ناخذ لنا كاستين ونحطهن على المال التمن. هاي جبنا مي اللحم نحطه فوقها، ونجيب النار. هاي كافي. هاي عندنا اللحم قام يستوي هنا، ما ظل شي ان شاء الله. بنات هسه استوت هاي عندنا، راح احط التمن. هسه راح احط التمن، نحط الملح حسب الرغبة. هسه نقلبه ونخلي المي يغشاه ونعوفه يتهدر يستوي. من ينشف المي نهدره. شوف شلون صار التمن، ما حاجة يعني حتى أحط مي ما حاجة. أول شي نعلي الطباخ ونخليه، وهاي غطيناه. تدرون أنا جاي أطبخ وسويت التمن طبعا، وهالتوقيت هذا استوى الأكل، صدقون حتى ما قعدت، وها كليته بس دا أصور، يعني حتى ما قعدت أو مثلا قطعت أو رحت قعدت استراحة ويش، لا كملت منه، استوى سبحان الله بسرعة. ومن سوى جاي اسوي بالتمن صدقته ما شاء الله صاير يخبل زبد الحالة. هسه راح اطفيه.